هذه القصيدة موجهة من خالد بن ناصر الدويخ البقمي إلى خويه حامد بن حمود بن حامد المرزوقي، من كلمات خالد بن ناصر الدويخ ومن أداء محمد السمي. هذا الضمير وزن بدع الطوارق، وجتني بيوت الشعر تعدي جهادها، واخترت منها ما تحب العشاشيق، نوادر بيوت جزيلة جدادها. تسليمة انت عم كل المرازق تمطر رفاياها ويرعد رعدها، للابها اللي كل ما تنشف الريق فعولهم تبطي ولا حد جحدها. ويا سعد بنهم فزعت حاز تضيك بنت قوم ميت من ولدها، دقلاتهم صلى النصوب المداني ودفاقهم كم من سرايا جلدها. ورجع لخويا شيخ بدا في الرجم وقت التشاريق يصبح بدار وكم ديار هجدها. ووفق ربي على كل قلبك وانقام في كل المشاكل.